بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك أمرتني واستغفر كما أمرتني لا سيدي يا سيدي يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم امدد لي في عمري ووسع لي في رزقي وأصح لي جسمي وبلغني آملي، وإن كنت من الأشقياء فامحني من الأشقياء واكتبني من السعداء، فإنك قلت في كتابك المنزل على نبيك المرسل صلوات الله عليه وآله يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعل فيما تقضي وتقدر وفيما تقدر من الأمر المحتوم وفيما تفرض من الأمر الحكيم في ليلة القدر من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل، أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام في عام هذا المبرور حجهم، المشكور سعيهم، المغفور ذنوبهم، المكفر عنهم سيئاتهم. واجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري وتوسع لي في رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا باطنا في ظهوره ويا ظاهرا في بطونه ويا باطنا ليس يخفى ويا ظاهرا ليس يرد، يا موصوفا لا يبلغ بكينونيته موصوف ولا حد محدود، ويا غائبا غير مفقود ويا شاهدا غير مشهود، يطلب فيصاب ولم يخلو منه السماوات والأرض وما بينهما طرفة عين، لا يدرك بكيف ولا يؤين بأين ولا بحيث. أنت نور النور ورب الأرباب، أحطت بجميع الأمور، سبحان من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. سبحان من هو هكذا ولا هكذا غيره، برحمتك يا أرحم الراحمين.